السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده جايبه لكم فيديو بقى بسيط. النهارده هنذبح من الكتاكيت اللي كانت عندنا. بصوا بسم الله ما شاء الله حجمها. بصوا يا جماعه الكتاكيت دي يعني بقت فراخ. النهارده العمر بتاعها شهر وعملوا 2 كيلو. بصوا بسم الله ما شاء الله. وانا معاشيه معاهم بالبطاطا، يعني علف بسيط وبطاطا. التحويل بتاعهم ما شاء الله النهارده شهر و2 كيلو، هي حقها تبقى 2 كيلو و2 كيلو وربع، بس 2 كيلو على البطاطا وعلى نسبة علف بسيطة حلوة قوي. بصوا بسم الله ما شاء الله الحجم. ادي 2 كيلو. بصوا انا بقرب لكم الميزان. بصوا شكلها بسم الله ما شاء الله. استنوا اوريكم وشها. الكتكوت ده انا كنت جايباه ب4 جنيه، دلوقتي الكتكوت ب 18 جنيه. بصوا 2 كيلو هنذبح مع بعضينا، بس مش هجيب ايه شكل الدم، هذبح واوريكم بامر الله. بصوا هنا بعد ما اتذبحوا يا جماعه، بصوا بسم الله ما شاء الله. انا بمسك اي حاجه مذبوحه عادي اما قبل الذبح لا. بصوا ما شاء الله، والله انا مربياهم على البطاطا. هننضفهم مع بعض وهوريكم هنعمل ايه بامر الله. تنظيف على ان انا بنضف في البيت، ما بعملش اي حاجه في الشارع. يعني بعمل الفراخ بنضفها في البيت. بصوا احنا معانا ميه مغليه بتسقطيها فيها، بس مش ميه مغليه، ميه دافيه. يعني ميه ايه مغليه، بس بحط لها كوز ميه. بصوا يا جماعه بنعملها كده يمين شمال. هي اصلا ما شاء الله مش هتاخد منك حاجه. وتطلعيها كده وفي دقيقتين بتكون متنضفه. بس الميه لو مغليه هتتهري. هتقولي لي انت ليه بتنضفيها في البيت؟ انا بحب اعمل حاجتي كلها في البيت، من لحد ما بربيها لحد ما بذبحها. يعني انا لسه هجيب لكم بقيه الكميه ما شاء الله. اديكوا شايفين الكتاكيت دلوقتي بقت ب 18 جنيه. الكتكوت ده انا كنت جايباه ب4 جنيه قبل ما اعرف الغلو ده كله. انا بحب اجيب دورتين قبل رمضان واروح عاملاهم. اديك الفراخ دلوقتي ب70 جنيه. لو انا ما عنديش والله العظيم ما هعرف اعمل. لما دلوقتي الفرخه 2 كيلو زي دي ب 140 جنيه. انتي بقى لو مثلا 5 افراد او 6 او عيله كبيره، يعني ربنا يرحم الناس برحمته. والله انا ما عارفه اقول ايه. الناس بتقول لك بص انا عايزه اوريكم التنظيف سهل كمان. يعني ما تجيش تقولي ايه بصوا يا جماعه انا والله ما حد وراني. وامي الله يرحمها يعني ميته بقالها يجي 20 سنه. كان عندي ساعتها حوالي 18 سنه. لا انا عندي 36 دلوقتي، ماشيه في 37. يعني مثلا امي ميته داخله في 20 سنه. ما كنت لسه عيله بقى وما كنتش اعرف اعمل حاجه. بقيت انا اشوف صحاب ليا من سني بيجيبوا يربوا في البلكونه. انا ما عنديش مكان. انا زي ما انتم شايفين مأجره. فضيت اوضه. هتقولي فضيتي اوضه ايه اللي افترى ده؟ لا والله فضيت اوضه. ما كنتش اعرف اصلا ان هي تغلى كده. بس انا من هوايات الحاجات دي. بس انا مش عارفه اربي لان انا ما عنديش مكان. يعني ما عنديش مكان اربي فيه لاني انا مأجره. وصاحب البيت ربنا يعني ربنا يكرمه مش بيحب حد يربي عنده. او يعني كل واحد حر في ملكه. يعني انا لما ربنا يديني واجيب مثلا شقه او بيت اعمل اللي انا عايزاه. كل واحد حر في اللي. عشان كده انا بقول لك لو حتى عندك بلكونه مترين هاتي حتى 15 وارميهم. والله هترتاحي. دخلت رمضان والعزومات كلها، كل سنه وانتم طيبين، اللهم بلغنا رمضان. هتلاقي نفسك عايزه تعملي لاخواتك، لاخت جوزك، لاي حد عزومه. لو عايزه تطلعي مثلا ليكي لو عيالك. بصوا يا جماعه سهله ازاي في تنظيفها. انا مش عايزه افصل عشان اوريكم ان هي ما بتاخدش ثانيتين. بصوا مسافه ما انا كلمتكم كلمتين كانت. بصوا قشطه ازاي. يا دوبك هغسلها وهوريكم شكلها. بصوا التانية يا جماعه مش هتاخد برضو ثانيه. عارفه لو ربيتي ببيتك رزق وتحسي لو معكيش فلوس هتطلعي. والله انا مربيهم على البطاطا. هم حقهم لو شهر تبقى يعني 2 كيلو حلو. بس انا عندي بحبها. يعني على 2 لما كنت بدي كانت بتوصل معايا 2 كيلو ونص، 2 وربع في الشهر. هي حلوه 2.
يعني لما تيجي تجيبيها من بره. وعلى البطاطا، عارفين البطاطا انا كنت بجيبها بكام؟ كنت بجيبها بجنيه ونص شروه على بعضها. كنت انزل السوق، احنا عندنا سوق شعبي، احنا عندنا هنا المرج. انزل الخصوص، انزل الاقي شويه بطاطا 20 كيلو، مره اديها لي 3 ب 10 بطاطس. بصوا انا هوريكم انا سالقه للتانيين. بصوا سلقه لهم بطاطس مع شويه علف مع شويه جزر، ايه اللي عندك شويه خضره بس. والله يا جماعه فكري ان انت ما تقفيش وتقولي انا مش عارفه اكل عيالي. ماشي الكتكوت غالي، هاتي 10. رمضان داخل علينا والخير كله والرزق كله. جيبي لك حبه بامر الله. خش عليكي رمضان يا رب، وعلى الامه وعلى الناس كلها يا رب على الخير. اللهم بلغنا رمضان. تروحي منضفه منهم وراميه في الفريزر عامله بانيه. بصوا بصوا حجم ما شاء الله. انا كنت مستقليها لان انتوا زي ما انتوا عارفين انا بحب الفرخه 2 كيلو 3 كيلو 2 ونص 3 الا ربع، ما بحبهاش 2 كيلو. انا ذبحت المره اللي فاتت بس ما صورتلكمش، كانت كيلو ونص. بقالها قد ايه يا ايمان؟ بقالها بالظبط اللي انا ذبحاها دي النهارده تالت يوم ليها. يعني اليوم بيفرق مع الكتكوت. يعني ازاي؟ النهارده 2 كيلو الا ربع او من قيمه كام يوم كانت كيلو ونص. مثلا النهارده تبقى فات 3 ايام هتفور معاكي ربع كيلو. بعديها بكام يوم بتفور ربع كيلو. ده اللي انا بكلمك فيه. لحد مثلا لما تاخد ال 45 يوم. بصوا ما شاء الله، بصوا حجمها. ولسه هنضفها لكم خالص واوريها لكم. لحد ما تاخد ال 45 يوم بتوعها هتبقى معاكي 3 كيلو 3 ونص 3 600. اللهم صل على سيدنا محمد. لو جبتش 10 ولا 15 هتعملي 5 بانيه، وهتجيبي ال10 التانيين على كيلو لحمه على كيلو كبده، على اللي تقدري تجيبيه واركنيه في بيتك. اعملوا كده يا جماعه، والله ما هتقفوا على اي حاجه. الغلو على الكل وعلى العالم كله، مش على مثلا عليكي او عليا او على ناس معينه. لا، ده الغني قبل الفقير، كله كله. يبقى انت تعملي ايه؟ اوضه هوريها لك دلوقتي بس اخلص معاكي. هوريكي انا مزرعتي الصغننه في قلب شقتي. هتقولي يا لهوي والله ما في ريحه ولا اي حاجه. وجايبه شكارتين علف باخد منهم. وعارفه حتى جايبه بط وباخد للبط كمان. وعارفه يعني بمشياها. اقول لك لو انا مش مثلا بقالي شهر، لو احنا مش هناكل ونشرب اجيب لهم هما، واحنا نقضيها بطاطس فول طعميه. هتقولي لي ايه ده فول وطعميه بطاطس؟ طب ما ماشي، انا هقصر مع نفسي شهر مره كل اسبوع بجيب مثلا نص كيلو بانيه فرخه. وبعد كده هتلاقي الخير كله في بيتك. ما هو لمين؟ ما هو ليكي ولعيالك. بس اعملوا يا جماعه، والله زي ما بقول لكم هترتاحوا. على الاقل على الاقل داخل علينا رمضان، ولا هتغلبي ولا تقولي هجيب منين. بصوا يا جماعه احنا نضفناهم بقوا قشطه. بصوا ما شاء الله حجم الفرخه بعد ما اتنضفت. انا كنت مستقلياها الصراحه، بس ما شاء الله حلوه. قصدي انا حاسه ان هي قليله. هنفتحها مع بعض. انا بوريكم كل حاجه علشان تعرفي تعمليها في البيت. بصوا انا ولا قرفانه ولا حاسه يعني حاجه. خير في بيتك ما شاء الله. بصوا انا ما بنزلهاش تحت خالص عند بتاع الفراخ خالص، ولا نزل ولا. انا انضفها في البيت. بتاع الفراخ عايز ياخد 5 جنيه. يا سلام بقى لو عندك كميه. شوفي بقى الكميه دي هياخد عليها كام. الفرخه ب5 جنيه ينضفهم ليه معرفش. بصوا يا جماعه بتنضفيها بكل سهوله. واهي بتبقى معاكي قشطه في 5 دقايق. اهي ايه رايك؟ في دقيقتين نضفتيها. وهنضف التانية وهرجع لكم وهوريكم احنا هنعمل لها ايه محلول ننقعها فيه. بصوا يا جماعة خلصنا الفراخ ونقعناها. بصوا بسم الله ما شاء الله. ايه رأيكم؟ وعلى فكرة احنا يعتبر انا اول مرة اعمل الرجول دي يا جماعة. عايزين يقولوا الكيلو ب30 جنيه. قلت والله ما هرميهم. بصوا ما شاء الله تخينة ازاي. قلت والله لا اجربها. بيقولوا ب30 جنيه ارميها. بصوا نضفتها وهنقعهم. وممكن تطلعي منهم بانيه بس انا حاسه ان هم صغيرين. يعني 2 كيلو دي يعني حلوه ما شاء الله. ايه رايكم؟
اجيب لكم كده في النور. بصوا ما شاء الله، وحاجه انت اللي مربياها على ايدك. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ انا بس كنت بنصحكم النهارده في الفيديو بتاعي ان الاسعار مولعه، وان الحاجه غاليه. بلاش ان احنا نوقف كل حاجه. ربي انا والله ما حد وراني، كنت بخاف واخاف امسك كتكوت، اخاف ان انا اعمل بيه يعني يموت مني، يحصل له حاجه. ربي لو حتى في 10، مثلا في 5، هاتي 5 وربيهم وهيطلعوا معاكي ما شاء الله احلى بنات. هيطلعوا معاكي ما شاء الله، هتربي، هتعملي بانيه، هتعملي كبد القوانص. الكيلو الفراخ النهارده ب 70 جنيه يا جماعه. انت لو جبتي مثلا 10 او 15، وماشي الكتكوت دلوقتي غلي، هتجيبيهم وهتاكلي بطاطا. هتقولي البطاطا مش موجوده على طول، هاتي وحطي في الديب فريزر. هاتي وحطي، هاتي الثلاثه ب 10. انا جايبه امبارح البطاطس اللي وريتها لكم دي، الاربعه ب 10، وما شاء الله هتربي احلى حاجه، وهتاكلي حاجه ولا متحقنه ولا حبوب منع الحمل ولا القرف ده كله، وهتعمليها في بيتك. حد طب عليك على سهو ابنك. يعني انا دلوقتي قعدتهم حوالي من اخر مره ما عملت الفراخ وذبحت مره تاني وجبت بانيه. بس لما اجي انزل البانيه ب 135، الكبد والقوانص ب 85 ولا ب 90. اسعار اوفر قوي، ومش في نفس الوقت احنا هنقف كده. طب بصي الفرخه، انا مستقلياها، يعني انا حاسه ان هي صغيره بس ما شاء الله. يعني لما تجيبي وتعملي مثلا وتوصل معاكي الحجم ده، وحش. وحش ان انت تخليها 2 كيلو. بلاش يا ستي، ده النهارده كده بالظبط لسه ما قفلوش شهر، يعني بالليل يبقوا شهر كده بالظبط، يعني شهر الا يوم. احنا لسه في بدايه اليوم وذبحناهم. بص الوزن بتاعهم ما شاء الله، وانا اللي منضفاهم وانا اللي عاملاهم في قلب البيت، وفي نفس الوقت حاجه لعيالي. وهنا يا جماعه انا طالعه بقول لكم نصيحه لوجه الله، ان انت تعملي حاجه خير في بيتك لعيالك ليكي، وفي نفس الوقت حاجه توفر عليكي. ما تبقيش ما قادره ان انت من ابنك يقول لك ماما انا عايز فراخ، انا عايز وراك، انا عايز ماما بني، هتقول له انا ما معيش. ما الحاجه وصلت للسما خلاص، اسعار اوفر. انت هاتي واي معلومه انت عايزاها، انا رقمي على الواتس، رقمي على القناه، ابعتي لي والله وانا هفيدك باللي انت عايزاه. لو عايزه تجيبي 10 وابقى معاكي كل يوم بيوم، انا هفيدك بيه بامر الله. ربنا بيجعلنا سبب لبعض، ان احنا بنقول معلومه لبعضنا يمكن ربنا بيجازينا بيها خير. وهنا بقى اطلب منكم طلب، ان انتوا تحطوا لنا لايك، عشان اللايك يا جماعه بيخلي الفيديو يترفع والقناه تترفع والناس تشوفنا اكتر، وان شاء الله نبقى نكتر بيكم بامر الله. وهنا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.